عن القرآن؟ غير عنه؟ لا. بدي احط على قرآن. لا. بدي احط على اطفال، اطفال. لا. اطفال. ارجع قرآن؟ طب اخلي على توفيق الصائغ؟ يعني بتفرقش معك او محمد ايوب؟ طيب بدي ارجع على الاطفال. لا. لا. ليش؟ بدك قرآن؟ هذا أطفال؟ قرآن ولا أطفال؟ لا. بدكش أطفال؟ أحط على القرآن؟ لا لا، بدي أحط على محمد أيوب أحسن. يعني ما عندكش مشكلة، المهم يضل. طيب هذا الأطفال؟ خلي على الأطفال؟ لا. ولا قرآن؟ طيب أنا بحط، أنا بحط، غلبش حالك. هون مليح، هون؟ هون؟ لا. ولا على محمد أيوب؟ بدك تروح على الكعبة؟ قول آمين. يلا هات بوسة حبيبي.